السلام عليكم الاخوان. اليوم الدرس ديالنا ديال la phrase interrogative. La phrase interrogative هي la phrase ولا الجملة الاستفهاميه، هي اللي فيها علامات الاستفهام، هي فاش تنطرحوا السؤال. هذه هي la phrase interrogative. اذا la phrase interrogative sert à poser des questions، تتعاوننا ولا تتنفعنا باش نطرحوا اسئله. Elle se termine par un point d'interrogation. ديما تتسالي بواحد ال point d'interrogation. ال point d'interrogation هو هذا، علامة الاستفهام ولا نقطة الاستفهام، فاهمين؟ وقبل ما تكون هاد النقطة ديال الاستفهام عندنا واحد les mots اللي تتبدا بهم بعد هاد la phrase interrogative، وهاد les mots اللي تتبدا بهم la phrase interrogative تيتسموا les mots interrogatifs. Les mots interrogatifs اللي هما pourquoi علاش، où فين، quel شنو هي ولا شنو، quand وقتاش، comment كيفاش، و qui شكون. هادو هما les mots اللي تتبدا بهم chaque phrase interrogative، تيتسماو les mots interrogatifs. وتتسالي هاد la phrase interrogative اللي هي الجملة الاستفهامية بواحد العلامة d'interrogation. فاش تنطرحو واحد السؤال ولا تنكتبو واحد la phrase اللي تتبدا بوحده من هادو وتتسالي بهاد العلامه، راه تنكونو تنطلبو واحد المعلومه، باغيين نعرفو شي معلومه، فاهمين؟ بحال مثلا où est le chat، فين هو القط؟ هنايا شنو تندير؟ راه تنتسنى واحد la réponse، j'attends une réponse، تنتسنى واحد الجواب، شي confirmation، زعما راه فين كاين le chat، شي واحد يجاوبني على هذاك فين كاين. Le chat est sur le canapé، المش راه فوق ال canapé، فاهمين؟ هادي c'est une affirmation، تت confirmer ولا تت affirmer باللي le chat راه فين كاين، فاهمين؟ هذا هو الجواب ديال هذا السؤال الاولاني. مثلا نقدر نطرح واحد السؤال بطريقة اخرى، نفس السؤال ولكن بطريقة اخرى. مثلا نقدر نقول هاد où هي، كاين مثال اخر زعما où، ولا نقدر مثلا هادي زعما او راه ماشي هي هادي اللي كاينه هنايا. هادي اللي كاينه هنا تتعني لينا فين كاين، هادي فين، هادي où. عندنا est-ce que tu vois le chat، واش شفتي القط؟ ولا tu vois le chat. تنبدلو l'intonation ديال la voix، تنبدلو اللحن ديال الهضره. Tu vois le chat، شفتي القط؟ Vois-tu le chat ولا vois-tu le chat. هاد vois-tu le chat c'est une inversion de sujet. شنو درنا هنايا؟ هادي جبناها هنايا وهادي درناها هي الاولى ودرنا واحد tiret هنايا. هادي تتسمى l'inversion de sujet. في بلاصة ما نقولو tu vois le chat تنقولو vois-tu le chat. فاش تنبغيو نسولو تنقلبو le sujet و le verbe، تنديرو le verbe هو الاول، الفعل هو الاول، عاد تنديرو الفاعل. وفاش تنكونو تنهضرو عادي في une phrase affirmative ولا exclamative راه مثلا تنديرو le sujet هو الاول، الفاعل هو الاول، عاد الفعل. من غير في la phrase interrogative هي اللي تنديرو le verbe هو الاول ونديرو tiret حداها، هي شرطه tiret، ونديرو le sujet ونطرحو السؤال، فاهمين؟ دابا غادي نتعمقوا شوية في هذاك les mots interrogatifs اللي هما où، quand، pourquoi، comment، combien، combien de، qui، que ولا quoi. Où تنستعملوها فاش تنبغيو نسولو على المكان، على البلاصه. Quand تت indiquer لينا ولا تنستعملوها ولا تتعبر لينا على الزمان، على الوقت. Quand راه بحال الا قلتي وقتاش، où هي فين. فين، هادي هي وقتاش، pourquoi هي علاش. pourquoi تت indiquer لينا une cause اللي هي السبب، علاش مثلا تعطلتي، شنو هو السبب؟ بحال الا تتقول لشي واحد شنو هو السبب، علاش ما دخلتيش بكري للدار مثلا، شنو هو السبب اللي خلاك ما تدخلش بكري؟ علاش ما خدمتيش التمارين ديالك؟ شنو هو السبب اللي خلاك ما تخدمش التمارين ديالك؟ comment هي الكيفيه، تت indiquer لينا une manière ولا la manière اللي هي الكيفيه. وهنايا comment تتعني لينا كيفاش درتي تا جبتي نقطة مزيانه، كيفاش درتي تا ولات عندك مثلا وليتي تتلعب كرة مزيان، كيفاش درتي تا ولا عندك مع الرياضيات. هنا combien، combien تتعني لينا الثمن. combien ça coûte مثلا ce t-shirt، شحال تيسوى هاد التيشيرت، شحال داير الثمن ديالو. combien de هو العدد، مثلا combien de t-shirts tu as acheté، شحال من تيشيرت شريتي. combien شحال، de t-shirts شحال من تيشيرت، tu as acheté شريتي، هو العدد، تنقلبوا على العدد في combien de. في combien تنسولو على الثمن ديال الحاجه، شحال دايره. وهنا شحال من. qui هي تت indique لينا la personne، الشخص، شكون هذاك اللي سلمتي عليه قبيله، شكون هو الاستاذ ال maths اللي تيقريكم مثلا. que ولا quoi هي شنو هي، تنتكلمو هنا على الشيء. que ولا quoi تت indiquer لينا une chose اللي هي شيء، فاهمين؟ عندنا واحد التمرين الاخوان هنايا غادي نحاولوا نخدموه مجموعين. ها هو التمرين عندي هو هذا الاخوان، غادي نحاولوا نبداو نعمرو في هاد les phrases ب les mots interrogatifs، فاهمين؟ les mots interrogatifs عذرا. اذا عندنا هنايا الجملة الاولى est le chien، هنايا تنتسول على المكان ديال le chien، يعني فين كاين le chien، فين كاين. هنايا باش نجاوب على هذا السؤال خصني نقول عندي لتحت هنايا هاي تنسول على المكان، غادي نقول où. عندي هنايا où est le chien، فين هو الكلب. الجملة الثانية joueront-ils aujourd'hui ou demain، شي وحدين غادي يلعبوا joueront-ils، شي وحدين غادي يلعبوا يمكن match aujourd'hui ولا demain، واش اليوم ولا غدا. هنايا علاش تنسول على الوقت، على الوقيته، واش اليوم ولا غدا. فاش تنسول على الوقيته تنستعمل quand اللي تتعني لينا الزمان. quand joueront-ils aujourd'hui ou demain. الرقم 3 ça va maman bien، هنا تنسول على كيفاش دايرة، وقلنا كيفاش ولا الكيفية هي comment. Comment ça va maman؟ Comment ça va maman bien؟ كي دايرة ماما، واش مزيان؟ هنا est-il un élève ou un professeur، تنسول على شي واحد واش هذاك تلميذ ولا بروفيسور ولا استاذ. فاش تنسولو على الشخص راه قلنا تنستعملو qui، يعني نديرو qui est-il un élève ou un professeur، شكون هذاك، واش élève ولا professeur. Habite-t-il، هنا تنسولو على المكان ديالاش، ديال السكنة. Habiter، le verbe habiter هي تنسكن، يعني هنا تنسولو على السكنة، والسكنة راها مكان، يعني في المكان تنستعملو. Où. غنمشيو لهنا، غادي نديرو où، فين تيسكن، تيسكنو، حيت هنايا عندنا ENT وهنا عندنا ils avec s، تنهضروا على بزاف د الناس. Où habitent-ils؟ Tu ne manges rien. هنا ما تتاكل والو، يعني هنا تنسولو على الماكلة، على ماكلة والو. اذا الانسان اللي ما كلا والو، اش تنقولوا عليه؟ تنسولوه علاش ما كليتي والو. باش نسولوه علاش، شنو هو السبب، تنستعملو pourquoi. Pourquoi tu ne manges rien؟ 7. Allez-vous à l'école؟ Aller هي تتمشي، نتوما هي vous، à l'école للمدرسة، تتمشيو للمدرسة. هنايا علاش يسولو؟ على quand allez-vous، يعني نقدروا نسولو هنايا على الوقت، على وقتاش تتمشيو للمدرسة، على الوقت. ونقدروا نسولو على فاش تتمشيو للمدرسة، الكيفية اللي تتمشيو بها للمدرسة، واش في طوموبيل، في طوبيس، فاش. فاهمين؟ عندنا جوج خيارات هنايا، غادي نختاروا الخيار الثاني اللي هو كيفاش تتمشي للمدرسة، اللي هي الكيفية، حيت quand استعملناها قبيل. هنا comment allez-vous à l'école، يعني كيفاش تتمشيو للمدرسة. Coûte cette robe. Coûte هي تتسوى، تتسوى الثمن. Cette robe، هاد la robe، هاد الفستان. انا علاش تنتمن؟ على تنسول على الثمن ديال الفستان. فاش تنسولو على الثمن شنو قلنا؟ تنستعملو combien، ماشي combien de، تنستعملو combien. هادي تنسولو على العدد، شحال من الوحدة. هادي تنسولو على الثمن، يعني نديرو هنا combien. هنا veut venir avec moi، هنا شي واحد يمشي معايا، شي واحد بغى يمشي معايا. هنايا علاش تنسول؟ شكون اللي بغى يمشي معايا؟ فاش تنسولو على les personnes تنستعملو qui. Qui veut venir avec moi، شكون بغى يمشي معايا، معايا. Cherches-tu، هنايا شي حد تيقلب على شي حاجة وتتمشي عنده تتقول له تتقلب انت، شنو تسولو؟ تسولو علاش تتقلب انت، علاش هي que، شنو تيقلب على شيء، يعني غادي نسولوه que cherches-tu، علاش تتقلب، que شنو، علاش، شنو هو الشيء اللي تتقلب عليه. فاهمين؟ نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، و تنساوش abonner، j'aime، الله يجازيكم بخير باش تشجعوني على المزيد.